بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني وأخواتي داخل الوطن وخارج الوطن، غادي نسرد واحد الفيديو لهذاك الراضي الليلي، هذاك راس القط ولد قليميم. نهار انا اللي دخلت اسيدي في 76 القوات المسلحة الملكيه، هو كان يرضع بزول تمو، ودخلت انا الصحراء le 1 1 76، قول له 8 8 76. راني دوزتها في واحد الفيديو، ولكن النهار اللي دخلت l'armée دخلت نهار le 1 1 76، 1976، le 1 1 76، والزاك دخلت له le 8 8 76. راني دوزت واحد الفيديو الاول. غادي نوجه واحد الرسالة لهذاك الراضي الليلي، هذاك راس القط اللي راه في فرنسا، اللي كيهددكم وكيخرجكم عن النظام، كيهضر شي هضور كاع ما صالحينش، وراه كيحقر على هذوك الناس اللي في اوروبا، هذوك الناس ديالنا المغاربة اللي كاينين في اوروبا، كيحقر عليهم خاطر ما يعرفوش الصحراء. مين كيقول له الصحراء مغربيه، كيقول له باش مغربيه. انا نقول له باش مغربيه؟ الصحراء مغربية وغادي تبقى مغربيه، وما عندك ما دير. انت بعدا راك انفصالي، راك انفصالي. لو كان كنت راجل واخا حيدوك من الصحراء، تبقى بقليميم تخدم على راسك كي الناس، بعت راسك رخيص للدول. وانا لو كان نعرفك راجل وكتقول انا صحافي، خرج من منطقة العملية، بحال النهار اللي مشيت لهذاك المخيم ديال الذل والعار، راه كنت تهضر مع هذاك با مولود. هذاك با مولود راه كان يحضر معايا، حضر معايا التويزكي، وحضر معايا للمحبس، وحضر معايا الام الدقن ديال نهار 16 9 1988. هذاك با مولود اللي كان يعطيك الكيسان ديال اتاي، لا كاع هذوك العناصر ديال الصحراء ونعرفهم. لما هذاك البوهالي ولا هذاك المصيبة ديال ايوب ولا هذا ابراهيم غالي هذا موسخ، ولا ديال هذاك محمد عبد العزيز هذاك الكلب، وكلكم كلاب. انت كطيح الناس الهضره. انا لو كان بغي نفضح السر ديال الصحراوه، حتى انا راني كنت في العيون وفي بوجدور وسماره والداخله، ما خليت حتى شي قد عندك بقات تمشي غلط تحقر على هذوك. انا كنعرف الصحراء مقليمين فين كنت ساكن انت حتى المالي، حتى البورنيات ديال المالي كان دخلنا العبيد ديال الله يرحمه والغلامي، ومن تما نجبد لما حتى الزويرات. تعرف ما بين الزويرات وتندوف وهذاك ورقلات 900 كيلومتر. روح الا كان شي ما تضحك على الناس وتخرج مع النظام، قد تقول لهم ايوا سمعتوكم واسم داروا لكم. انا راني كنتصنت لك، وانا الا كنعرفك راجل اراس القط ودير la tenue ديالك وخرج للمنطقة مع هذوك البونيزاريو، هذوك الانفصاليين بحالك بغاو يديروا دولة. واش الدولة راها سهلة باش تكون دولة وليدي؟ فين فراه الدبلوماسية ديالك والسياسية ديالك والعسكرية وكذا. ايوا شوف، انا اللي غادي نوصيك باعد عليك مع هاد المشاكل هذا. حنا رحنا خدمنا البلاد وتكرفسنا ورحنا ساكتين وصامدين. راه ماشي قضية المادة ولا قضية هذه، خصك تكون راجل كي الناس. وراني نفضح لكم الاسرار ديالكم حتى نتوما، تبقاش تقول دار الدعارة وهذه وطيح الهضور وهذا. واجمع فمك وتسقد ليا انت. هاد الناس اللي راهم دايرين تما مساكين كيمشيو يحرقوا ليه، نتوما ما كتحرقوش صحراوه. مشيت لاس بالماس، انا ما نعرفش العيون، انا راني كنت في العيون في المرصى وكنت في هذا، انا العيون كاع نعرفها، كاع نعرف الانفصاليين ديالكم. انا ديال العيون هذوك الاشباح اللي كان دايرهم الحسن الثاني الله يرحمه، انا كنت كنقول لهم حنا اسود الملك، هما يقولوا حنا اشمال الملك، كنقول لهم انا اسود الملك. ايوا جمع راسك وتسقد، خليك مع هذوك الهضور الخاويه وخرج للميدان على برا. انا نعرفك راجل مع البوليزاريو، وروح للمحبس والتويزكي والفارسيه وحوزه و et cetera وزيد وزيد. الصحراء كتقول لهم هذا طيح لهم الهضرة، راه الصحراء مغربية. وغادي تبقى مغربية وما عندك ما دير. وكنت كتعاير هذوك les prisonniers، داو les prisonniers، ادي حتى نعطيك حتى مليون انا، غير روح وكلهم وشربهم. راه البشر غير كتير، والصحاب حنا راه هذا بلاد راه غير كتير. دينا ودرنا حتى حنا رحنا دينا ال troisième وال sixième. عندك بقى تمشي غلط. ترى رانا قلت les prisonniers كاع نعرف، انا نعرف ولد البندير، نعرف محمد سالم، نعرف ولد الشانق، كاع كانوا عندنا prisonniers فاكادير كاع. نهار اللي وليت انا في 92، نهار اللي دخل المينيرسو، انا ما خرجت من الصحراء حتى ل 91، كنت دار الطلب ديالي ودخلت لاكادير. واش غادي تورينا في الصحراء؟ كاع كنعرفهم، كنا كنتهلاو فيهم، ياكلوا ويشربوا. ولكن نتوما انفصاليين بحال هذوك la mafia، بس غادي دخلت على هذاك العسكري مسكين تكربس عليه وتطمع له في البرود، كانت تديه له الحوايج ديالو والمصيبة اللي تضربكم ان شاء الله. راه حشومه عليك، حشومه عليكم، شاغلين هاد العسكر مساغلين وهذا وما عندك ما هاد الشغل. انا والله لو كانت بقات عندي الصحه، ياك راني opérateur radio، راني دوزت les vidéos ويعطوني واش يكونوا ال major يكون بحال العابدي والخجلاني وبيداء والحسن وكذا وكذا، هذوك الابطال الرجال، والله غير نمشي منا نسير لك. الا كنت في المحبس ولا كنت في بير الحلو ولا في الفاريتي ولا كنت في بير دياب ولا كنت في مهيريز ولا كنت في الدخلة ولا في مدقن ولا العيديات ولا مجلافط ولا زيت في راس خنفره ولا ما عرفت فين، في حوسه ولا في سماره، انا نسيرك منا. جيب لي الراديو نسيرك. ياك انا ما حاضرش معاهم تما، ولا قال لي راني في المحبس نقول له ها فم القطار فين كاين، ولا نقول له عظم الريح فين كاين. عظم الريح راه ما بين تيندوف وعظم الريح 25 كيلومتر، لان ما كنتش فيها هذيك نهار اللي خرجوا الجزائريين الموسخين هذوك les avions فيهم غير النساء، والله لا غير النساء شفتهم انا ما كيقول مزاج. كنت انا في عظم الريح، هذوك les MiG ديالهم، هذوك les MiG ديال الروس، وبلا ما يتربى شوية الزق من قوة الهضور وتحقر على هذوك الناس اللي عندنا، هذوك مساكن اللي خدامين في والله الوطن والملك. الله.